السلام عليكم خياتي، مساء الخير عليكم مشتركاتي الوفيات. مرحبا بكم في قناة ويويز ديزاد، القناة المتواضعة، القناة المفيدة، النصائح من الذهب، طلبية حلوة خفيفة وظريفة بارطاجيها مع خياتي في كلش نبارطاجي معكم كلش. خياتي اللي مهتمة بالأمر واللي تحب الروتينات كيما هذو واللي تحب فيديوهات كيما هذو يحفزوها ويشجعوها يعطوها ولو فكرة صغيرة صغيرة في الطلبيات للبيت، ما عليها غير تدعمني وتشجعني كالعادة وتخلي لي كلام طيب في التعليقات وتدير j'aime للفيديو فضلا وليس أمرا باش الفيديو يطلع والقناة تنجح. خياتي راح ندير معكم يوم شتوي ممطر، عندي طلبية الحلوى سهلة خياتي، راح نبارطاجي معكم كلش الحال الشباب يعني تاع اللي يحبوه بزاف الحال الشتوي. هذيك قهوة تاع الصباح اللي نفد بها روحي قبل ما نبدا الحلوى، وفطوري كان كاين وعشايا كان كاين. انا هكا ندير كي نعرف روحي نشدي طلبية خياتي البارح نطيب زيادة باش غدوه من ذاك باذن الله نلتقى بالطلبيه، surtout لا قالت لي الزبونه بعتيها لي عشية ولا نجي نديها غدوه الصباح، معناتها لازم فطوري ولا عشايا كل حيتو من طريقي. البنات خياتي القريوش درت لكم فيديو خاص في قناتي اولى مطبخ وذهبي، درت لكم فيديو زوج درت عليه هذه البقلاوه تاع السريعة التحضير، هذيك البقلاوه تاع السهلة مهله تاع درتها لكم déjà زوج كيسان فرين يخرج لكم كيلو. انا واش راح ندير؟ راح نديرها 5 كيلو تاع القريوش، 5 كيلو تاع القريوش خياتي. معليش نولوا على السريع على الوصفة. عندنا كيلو فرينه، 250 غرام مارغرين، جوج باكيات خمارة، 3 مغارف تاع الخل والملح خياتي و la vanille، ونشمخوها بالماء زهر. هذا مكان العجينة ديالها، ما فيهاش البيض، راهي سهلة وما شاء الله. يعني راح تشوفوا في نهاية الفيديو، ما بديت لكمش الفيديو بالكاطو، خليته لكم حتى مع الاخر، ياك على بالكم بالحلويات اللي نديرها. انا الزبونه قالت لي ديري 5 كيلو، 5 كيلو. انا هذه la quantité تخرج لي 3 كيلو ورطل تخرج لي، بصح انا نزيد نشمخ واحدة اخرى، بصح ماشي كيف كيف les mesures، نزيد نشمخ الثانية باش تخرج لي 5 كيلو وزيادة. انا ندير حساباتي ندير زيادة، علاش خياتي؟ على بالي 5 كيلو وين رايحة، بصح دائما ندير زيادة، on sait jamais تكسر لي، on sait jamais تخسر لي حبه، on sait jamais خياتي. معناتها ندير حساباتي رطل راح نديرو même temps يقعد لي في الدار، ما عندي حتى مشكل. Contraire انا كي نطيب للناس كي يكون عندي وقت لي تسعة ولا معناتها au même temps قلت لكم ما عندي حاجة ولا فضل لي. انا درت هنايا la quantité تاع 6 كيلو، دوك تشوفوها في الفيديو كي كنت نقسم فيها كيفاش. البنات شمخت القريوش تاعي deux fois، الخطرة الاولى شمختو باش تخرج la quantité 3 كيلو ورطل حتى 4 كيلو، وزدت الشمخت الثانية ودرتها داخل ال sachet وخليتها غير فوق الطابله، خاطر مازال عاود نولي نخدم الخطوة الثانية. قلت ندير الزبونه قالت ديري لي صب الرشراش وقالت ديري لي gâteau au chocolat simple داخل بلاطو، وكي طيب تقطعيه des شغل des sandwichs، يعني دوك تشوفوه ان شاء الله في الفيديو. ان شاء الله باك الفيديو يعجبكم وان شاء الله تستفادوا منه ولو بالقليل. صب الرشراش خياتي حاجة سهلة. هنا نوريكم confiture تاع البيع، شوفوا ال confiture تاع البيع كيفاش داير، ودوك نوريكم ال confiture اللي نخدمو انا في الدار اللي يقعد في البلاكار عامين 3 سنين خياتي ما يصرى به والو. شوفوا la différence بيناتهم، تاع البيع ونديري السكر والماء، بصح اللي تخدميه في الدار خياتي راهو صح فاكهة. هذاك اللي شريتو تاع المشماش، وهذاك تشوفوا فيه تاع التشينه اللي خدمتها في الشتاء اللي فاتت. قلت لكم انا jamais، دائما نقولها ونعاودها، jamais ندير confiture ديالي في ال congélateur، jamais plus jamais jamais jamais، دائما ديراتو في البلاكار، وكي نفتح البلاره نديرها في الفريجيدير، و jamais يخسر لي و jamais. Déjà اليوم البارح ولا الغدوه من ذاك فتحت كنت ندير لكم في الفيديو ما درتها لكمش، بصح نوريها لكم الفيديوهات الجايين. Confiture تاع les fraises ça fait 2 ans، هذا الجوالوي جاي 2 ans ما صرا بها والو. قلت لكم كي تفتحوا البلاره كي دير تطرق معناتها راكم سوا سوا. هذا الصب الرشاش خياتي كل سنيوه فيها 3 حبات بيض، فيها نص كاس، فيها كاس وشوية تاع سكر، وفيها كاس تاع زيت وجمعه تاع مارغرين و paquet خمارة، وفيها القارص خياتي. هذه هي les mesures، وعندها زوج مغارف تاع مايزينا تكمليها بالفارينه. درت لها deux plateaux، خلاص كملت صب الرشراش، درتو ال four ديالي شعلتو، راني نطيب وحده من وحده. دوك نزيد لها نديرها تاع الشوكولا، تاع الشوكولا فيها 4 حبات بيض، فيها كاس تاع زيت، فيها 3 مغارف تاع مايزينا، plutôt مغرفه تاع مايزينا، 3 مغارف مارغرين، زوج باكيت خمارة، وفيها زوج مغارف كبار تاع ال flan، وواحدة كاكاو. والقهوة تاع اللي نطيبوها، بصح ماشي طيبة، ندير لها مغرفه كبيرة ماشي معمره مليح، ونكملها بالفرينه عادي. واشنو la pâte تاع شوكولا تخرج العجينة تاعها ما تقدرش تشديها بيدك، خفيفة شوية. وكي نحلوها في السنيوه نحلوها ب un sachet باش تخرج لنا خياتي سوا سوا. خلاص الاولى طابت والثانية طابت والثالثة راهي طيب والرابعة هي طيب. كي طيبوا خياتي نطفي la cuisinière، نعاود نولي القريوش ديالي، نكمل المرحلة الثانية والمرحلة الثالثة، وهكا هي الوقفة. وشنو هذه الطلبيه درتها كيما نقولوا اليوم مور فطور ملي فطر نغسل الماعن درت هذو، ومن بعد خلاص سقمت الكوزينة وغطيت كلش، خليته حتى للصباح. الصباح كملت la suite تاع الخدمة ديالي. تسمى عندنا نهار كامل، قولي من الصباح حتى العشيه، وانا قسمتها، درت اليوم عشية وغدوه من ذاك كملتها باليوم الصباح، هكا قسمت روحي باش تديها غدوه من ذاك الصباح. الزبونه سحقاتو، المولود مزيود جديد عندهم، كلشي مبروك، قالت لي ديري لي، عيطت لي بالتليفون، وجدت لها خياتي même pas 24 ساعة واجد. ودائما نقول لكم الحلويات والوحدة، حبيت نقول لكم شوفوا العجينة هذه تخرج خفيفة، دايرة تخدميها بلا sachet. حبيت نقول لكم اللي يحبوا يخدموا مشاريع مصغرة في البيت، المشاريع المصغرة في البيت ما عندكش تحديد تاع واش تكوني تخدمي، لازم تكوني تعرفي، ماشي شرط يكون تعرفي كلش، au moins تعرفي الاساسيات، au moins تعرفي الكاطو تاع بكري. يعني normalement كي تكوني تعرفي كلش خير وخير، باش كي يجوك الزبائن يقولوك ديري لي كاطو تاع بكري تكوني عارفاتو، كي يقولوك ديري كاطو تاع دوكا تكوني عارفاتو. والله يا بنات خطات يجوني الزبائن، والله يا خياتي يجوني زبائن يديمونديو لي واحد الحوايج، يعني شفتوني كل واحد عنده ذوق ديالو، ما تقدريش تحتمي واحد الذوق ديالك. هي قالت لي ديري لي deux plateaux تاع شوكولا خاطر كلاتو déjà، وقالت لي ديري لي صب الرشماش خاطر صب الرشراش خاطر كلاتو déjà، وقالت لي زيدي لي القريوش. على بالها باللي قلت لكم هذه زبونه jamais خدمت عندي، بصح ذاقت الكاطو ديالي عند وحده وقالت لها من خدمتيه، وعطات لها numéro téléphone وعيطت لي، وهذاك هو خياتي. تما دائما نخدم هذه قول هذا وحتى تمشي خدمتي. C'est bon، les gâteaux طابو خلاص، دوكا نولو للقريوش ديالنا. القريوش ديالنا خليتو غير فوق الطابله، ما درتوش فريجيدير، خرجوا لي 6 les boules شخطات شمخت، خطره la grande quantité وخطره la petite quantité. راح يخرجوا لي في la quantité هذه بدات تشوفوها يخرجوا لي 6 كيلو، قريب 6 كيلو. بصح انا ما كملتهاش خياتي، قلت لكم شمخت شوية بزيادة، ما كملتهاش، خليت واحد un demi pâte خليتها في الفريجيدير عادي normal، نقدر نديرها غدوه ان شاء الله، نديرها للدار خياتي. خرجت لي ما شاء الله كبيرة، يعني السنيوه كما نقول كما يحب الخاطر. النقطة تاع القريوش درتها لكم déjà خياتي في الفيديو في قناة اولى مطبخ الزابي. نجيب la boule ديالي، نجيب la maïzena، دائما استعين ب la maïzena. تحطي la maïzena ديالك فوق le plan de travail، تحلي la boule تاع la pâte ديالك وحده مور وحده. علاش ننظم خياتي هكا روحي؟ انا خدمت 5 وحبست خياتي، السادسة ما كملتهاش، على بالي بلي تخرج لي la quantité شغل، على بالي خياتي. دوك تشوفوا النظام في الخدمة، شوفوا كيفاش راهي منظمة خدمتي، نخدم خطوة مور خطوة، خطوة مور خطوة. للمبتدئات خياتي اللي حابة تخدم مشاريع مصغرة في البيت، انا نقول لكم البداية صح شوية واعرة، بصح مع الوقت ولي تفيقي. على بالك وين تفيقي؟ تفيقي في الخدمة كي تكوني تخدمي فيها انتيا وحدك اللي تفيقي في خدمتك. شوفوا كيفاش ننظم خدمتي، راني خدمت une boule، نزيد ال deuxième، نزيد ال troisième، quatrième، cinquième، sixième، هذو يخرجوا لي كل وحده تخرج لي كيلو. درت لكم déjà في قناتي الاولى la quantité تاع زوج كيسان يخرجوا لكم كيلو خياتي، درتها لكم déjà. معناتها انا حافظه كامل les mesures، حافظه كامل، يعني قلت لكم بعد تجربتي l'expérience في الحلويات، وهذو هما اللي طلبوا منهم مني بزاف، وانا عجبني الحال تسمى ما نقدرش نقول لكم، يعني ما نقدرش، surtout وقت اللي انا في دوكا البنات البلاطو تاع البيض ولا 62,000، وهذا الكاطو يحب بزاف البيض، يتسمى كل بلاطو فيه 4، كل بلاطو فيه 3، يحب شوية البيض. البنات وين تروحي تنقصي، وين تروحي تحوسي وين تنقصي باش طيبي الكاطو للناس، تصيبي حاجة راهي غالية، تصيبي الكاكاو طلع، تصيبي البيض طلع، تصيبي الفارينه طلعت ما كاشها، تصيبي بزاف بزاف مشاكل. بصح هنا احنا اللي نخدموا مع الحلويات هذوك المشاكل نسيو كيفاش ما ندخلوهمش في خدمتنا، ما نخلوهمش يضغطوا علينا. شوفوا الله يبارك، 6 les boules خرجوا لي 6 des petits carrés، كل واحدة تخرج لي كيلو، وانا نسحق 5 كيلو، معناتها راح ندير 5، والسادسة نخبيها في فريجيدير ولا نخبيها في ال congélateur ولا نطيبها غدوة، كيما حبيت نديرها ندير لها خياتي. عمت. وقلت لكم حافظه كامل les mesures. وهذه هي خدمتي. الحق وقت الحليب تاع العصر تاع العشيه، الفطور ما بارطاجيتوش معكم. قلت لكم بلي كان عندي فطور، كان عندي عشاء. انا هذا كما نقولوا نموت على الحليب، هذا هو الحليب، هذا هو الحاجة اللي نحبها بزاف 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 الحليب. وقت العصر نصلي العصر ديالي ونطيبو قهوة حليب ونغسل هذوك، نكمل خلاص دوكا نشربو قهوة حليب. راني نوريكم ال gâteau au chocolat وطاب، الصبر رشراش راهو طاب خياتي. قهوة حليب نستقهوى، نصلي نستقهوى، نكمل القريوش ديالي ونطيبو ونغسل الماعن ونسقم الكوزينة ديالي وبس. نقدر نكمل، قلت لكم نعسل ونقدر نكمل الشوكولا، بصح الزبونه قالت لي غدوه ان شاء الله عشية نديه ولا تبعتيه. c'était prévu هي تجي تديه، finalement انا اللي ديته لها. كان عندها وقت ضيق، الله غالب، كانت عندها شوية خدمه، وانا مع الزبائن ديالي دائما نتفاهمهم ونخدم معاهم. هنا خياتي قلت لكم خلاص وجدت قبل ما ندير القريوش لازم ندير العسيله تاع 2 كيلو. راح ندير 2 كيلو عليا عسيله نوجدها. قلت لكم puisque القريوش ما راحش نعسلو اليوم، معناتها راح نطيب العسيله دوكا. راح ندير 2 كيلو، 2 كيلو هي 10 كيسان تاع السكر خياتي، نزيد لهم 4 كيسان تاع ماء وحبه قارص ونديرهم كيما العاده، كيما موالفه نديرها. درت لكم فيديو خياتي ونحطو في البالكون ساعة و20، ساعة و25، نطفي عليه يخرج ما شاء الله، دوك تشوفوه في الفيديو. وعاود خرجت بكم للبالكون هنايا مع العشية كامل قريبه تاع المغرب، صورت لكم الحالة برا كيفاش والحالة في الكوزينة ديالي كيفاش، الروتين كيفاش يكون مستمتع، خدمتي كيفاش نمشي بها بكل فخر وبكل حب وبكل صدق خياتي. خلاص خياتي العسيله خرجتها البالكون، كلشي راه واجد. دوكا نعاود نولي للقريوش ديالي. les tactiques تاع الخدمه، راني وحدي قلت لكم، malgré وحدي كل حاجة نعطيها حقها، كل حاجة نعطيها بلاصتها. واش نقول لكم، الخدمة تاع المحل والخدمة تاع الدار ماشي كيف كيف. هي الخدمة تاع المحل بزاف بزاف مليحه. علاش؟ كي تكملي خدمتك تستفي شو تستفي، تخلقي ال local تاعك وتدخلي للدار. بصح الخدمة تاع الدار، الكوزينة خياتي، malgré نسيت كيفاش ما نمرمدهاش، والله خياتي غير تتمرمد. ال carrelage ديالي من نوع ماشي رفيع، نسي كيفاش ما نمرمدش، نسي كيفاش ما نفرغش في القاعه، نسي يعني كل ما كون نخدم كل ما نكون نعس في روحي، بصح quand même شوية تروح. البنات la grande quantité راني نخدم، جبت la pâte تاع القريوش حليتها في رقم 2، من بعد في رقم 4، من بعد في رقم 6. راح نديرلها شوية، كاين اللي يحبو خشين وكاين اللي يحبو رقيق، راح نديرلها شوية رقيق. 2 4 6. نفتح، راح نزيد نفتح وحدة قدامكم، نفتحو قبل بال rouleau ومن بعد نديرو في la machine 2 4 6 خياتي، ومن بعد ندير حربوش، ومن بعد نقطع الوانيه، ومن بعد بالوانيه نقيس الثانية ونقيس الثالثة وهي رايحة خياتي، ونلقى روحي خدمت خدمتي. Bien كيما قلت لكم، واحد اللي والف يخدم على بالو واش يستنى فيه. يتسمى هذو les tactiques تاع الخدمة قلت لكم، نعاود نقولها لكم باللي يمشوا معاك نتيا كي تولي تخدمي. شوفي طفله صغيرة مبتدئة اللي حابة تبدا مشاريع، كاين بزاف اللي يحبوا يبداو مشاريع ويخافوا. المشاريع خياتي كي تكونوا تخدموا فيهم وحدكم تتعلموا في المشروع مصغر، ومن بعد هذاك المصغر يزيد تولي يتوسط، ومن بعد يزيد يكبر شويه، تولي تعلمي كامل les tactiques تاع الخدمه. تولي تاع صح على بالي بلي خدمة تاع الكاطو متعبة بصح مستفيده، surtout اللي كنتي في دارك تعرفي وشنو الدار. على بالي ما نعاودوش نهضروا. انا كون ماذا بيا قلت لكم ندير local نخمم فيها، بصح خطات نولي للور ما يباليش علاه. البنات خلاص c'est bon قريوش هذا هو. خرجوا لي حبيبات صغيورين، ما عندي حاجه، خاطر كي يكونوا في الطرف شغل يغيظوني نعاود نلمها la pâte. هذوك الصغيورين نقدر نخليهم للدار عادي. كاين حبيبات يخرجوا شوية معوجين ما عنديش مشكل، قلت لكم درت la pâte بزياده. خلاص القريوش سقمت الكوزينة ديالي. غدوه لي من ذاك خياتي الصباح، غدوه لي من ذاك الصباح ندير chocolat la pâte à glace. البنات هذه la pâte à glace كاين بزاف اللي يخافوها، ولا الفيديو تاع اليوم راهو غير هضره باش نهضر معكم كلش، ما كاين لا موسيقى، وراني نسي كيفاش ما نديرلكمش كامل la musique. باذن الله تعالى نشوفوا وقتاش نعاودو نولوا حاجة اللي فيها قيمه. البنات الشوكولا باش تخرج لكم bien lisse وشابه. شوفوا الشوكولا هذه من نوع ماشي رفيع، تسمى هذه ارخص شوكولا اللي كاينه. هذه تتباع ب 10 كيلو، la pâte à glace تاع 10 كيلو نشروها بالميزان. كي يكون عندي local وعندي خدمة تاع الناس نشري ب 10 كيلو هذاك ال paquet الكبير، بصح كي نخدم بشوية بشوية نشري بالميزان. هاني وريتها لكم، شوفوا كيفاش دايرة la couleur تاعها بال marron، ولا حبيتو تخرج لكم noir ديروها بالحليب. بصح انا في الشتاء نحب نخدم هذه بالزيت خياتي. الماء. حمام مائي ما يكونش يغلي، لازم يكون سخون برك، ما يكونش يغلي باش الشوكولا ديالكم ما تنتفخش ما تطيبش. هذو هما les astuces اللي كاين في الشوكولا. ولا حبيتو ندير لكم فيديوهات خاصة في قناتي اولى كيفاش نذوبوا شوكولا. والله يا خياتي هذه الشوكولا من ارخص ثمن وماشي شابه، ماشي من النوع الرفيع تقولوا هذه الاخرانية كامل في les chocolats. بصح انا نخدمها نعطيها وقتها، نعطيك كيفاش نخدمها. الماء ما يكونش سخون يغلي، يكون دافئ، ماشي سخون يغلي كما نقولوا bouilli، يكون سخون عادي. وتزيدي لها شوية زيت وتخلطيها حتى تذوب. ماذا بك تبدا تذوب لحيها من الماء، ديريها بالمغرفه حتى تكمل لك. وهنا راح ن partager العسيله ديالي اللي طابت البارح، شوفوها ما شاء الله البنات. انا العسيله نطيبها على حسب الكاطو اللي راح ندير فيه، ولا كانت البقلاوه ندير لها قيس، ولا كان قريوش ندير لها قيس، خاطر هنا ما حنزيد لها والو. نزيد لها جوج قطرات تاع المزهر، قطرات مزهر extrait double concentré، ما زدتلهاش هذاك الماء. شوفوا الله يبارك، القريوش يتعسل بالعسيله كيما هذه، ما يتعسلش بالعسيله شربات، ما يتعسلش بالعسيله ديك الخشينه بزاف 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 بزاف. حبيت نخرج لكم عسيله خشينه عندها قيس وحده، حبيتو العسيله تاع القريوش عندها قيس وحده، كل وحده العسيله وعندها قيسها وحدها. انا كي نطيب على بالي واش راح نطيب، نقول راح ندير القريوش اليوم راح ندير 2 كيلو، معناتها راح نطيب العسيله اللي نسحقها في القريوش. خرجت ما شاء الله البنه، ما عندي ما نحكي لكم، ما عندي ما نحكي لكم. درت لكم زوج فيديوهات، ثلاث فيديوهات في قناتي اولى على عسل صنع منزلي، حوسوا عليه عسل صنع منزلي مطبخ ويويز، يخرج لكم ثلاثة ولا اربعة خياتي. هذه غدوه اللي قلت لكم، راني قلت لكم العسيله، راني وريت لكم القريوش ديالي، قلت لكم خرجوا حبيبات صغيورين، هذوك حبيبات صغيورين ناكلوهم احنا. يتسمى قلت لكم كي نكون نقطع كي يبقى لي un morceau يغيظني نلمو، نقول معليش راني parce que درت بزياده، هذا نديرو للدار معليش. البنات هنا راني نعسل في العسيله، ومن بعد راني معاك مع الشوكولا راني درتها. يعني هذه خدمة تاع نقدر نقول لكم تاع ساعة ونص، هذا ما كان. تسمى الحاجة كبيرة درتها البارح عشيه، البارح عشية. اليوم بقى لي نعسل القريوش وندير له شوية الجلجلان، وبقى لي ديك الشوكولا سهلة ندير deux bols، كل سنيوه ندير لها un bol ديالها، وندير لها les zigzags بال chocolat ونقطعها des كيلي ساندو. هذه هي خياتي ال gâteau au chocolat. البنات هذه الشوكولا قلتها لكم نعاودها لكم، ولا حبيت نديكم فيديو خاص كيفاش ندوبوها. يعني نعرف كاين وحده déjà كاين des familles كيسقسوني يقولوا لي والله هذيك الشوكولا تاع pâte à glace تاع الميزان ماشي شابه، وكي نروح نذوبها تخرج لي خشينه. bien sûr خياتي، ولا ذوبتيها بالماء يغلي وخليتيها فوق القدرة طق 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 حتى تولي حتى طيب، bien sûr تخسر لك. بصح لا لا خياتي، كاين قوانين في الخدمة. والله يا خياتي كي تكوني تخدمي تتعلمي. شوفوا الفيديوهات وحدهم انايا ولا حاجة قليله، لازم واحد يخدم. malgré تغلطي la première fois، la deuxième fois jamais تغلطي، تتعلمي في الخسارة خياتي. ونقولها لكم نعاود نقول، انا عندي بكري ملي كان في عمري نقدر نقول لكم بالك 11 سنة، 11 سنة خياتي، وانا يدي تمشي في الكاطو، يدي تمشي في الحلويات، يدي يتسمى تعلمت وحدي من بكري. وبكري كنت تشوفوا ما كانش كاين كيما دوكا، ونخدم نخدم خطات نغلط خطات نخسر. بصح بابا الله يرحمه ربي يذكره في الخير، كي نتفكروا بابا العزيز هو اللي حاجة اللي حبيت نقول لكم دوكا خياتي. déjà كاين هضره تفكرتو يتسمى الحلوة، الحلوة كيفاش تعلمتها خياتي بابا العزيز، والله نقولها لكم اليوم في الفيديو باش تشوفوني، باش تفهموا باللي الخدمة هي الوالدين. بابا العزيز ربي يرحمه ربي يذكره في الخير، اللي مازالوا حاجة في قلبي، يقول لي يا بنتي اللي حابة ناكل مسكوتشو. والله يا خيتي ما زدنا عندكم هذه الحكاية، حبيت نحكيها لكم باش تشوفوا لي بلي حاجة نقدر نقولها لكم نقولها لكم. نعاودوا نقبلوا الكاطو، هذا هو الكاطو كشغل ساندو ما شاء الله. ولا حبيتوا ندير لكم فيديو كل واحد، ماشي حبيتوا normalement نديرو في قناة اولى كل فيديو وحده، ما عندي حتى مشكل. والله يا خياتي غير هايل بنين اقتصادي، الناس كيحبوا يفرحوا، ماشي غير المرفه اللي يفرح، même القليل ثاني يفرح، القليل ثاني يفرح. واحد ما عندوش نديرو له قيسو. انا هذه خدمتي وهذا هو. نعاود نقولوا خياتي القصة تاع كيفاش تعلمت وكيفاش عندي الثقة. بابا الله يرحمه هو اللي عطاني الثقة هذه، كنت صغيرة بزاف، كنت 10 سنين 11 سنة، يقول لي بنتي اليوم حبيت ناكل موسكوتشو. كان كل اثنين والخميس خياتي، كل اثنين والخميس كنت ندير له خبزه موسكوتشو. حنا شفيت malgré انا كبيرة، malgré بكري ما كانش كاين تاويل، بصح من بكري ملي شفت لحياتي، ملي حليت الدنيا في حياتي، حنايا كانت عندنا cuisinière من بكري، من بكري ملي شفيت في حياتي عندنا. معناتها شوفوا الكاطو اللي ذقتو قدامكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يقول لي بنتي اثنين والخميس ديري لي موسكوتشو. كنت اثنين والخميس نديرو موسكوتشو يعجبو، malgré ماشي مليح يقول لي هايل. وبشويه بشوية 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 خياتي عطاني ثقة بابا ونحب نخدم الكاطو، وليت هذه المهنة ديالي. ومن بعد خياتي لحقنا انا كملت خلاص. انا كي ندير قريوش للناس ولا ندير بقلاوه للناس نحب نطيب لاتاي. العشية هذه اليوم تاع النهار تاع اليوم ما درتش الحليب، اليوم درت لاتاي، لاتاي بالقرنفل، لاتاي بالنعناع، وكان حال شتوي. وكملت الكاطو ديالي، درت فناد، درت لاتاي. وهذاك القريوش خيات الحبة اللي ماشي شابه، كاين حبيبات ماشي شابين خياتي، نعمد ما عندي حاجة نجبدهم بالقريوش هذيك ما شاء الله. شهيتكم في الجنة. راني مع القريوش، راني مع ذاك اللاتاي ما شاء الله. قلت لكم بابا العزيز الله يرحمه هو اللي عطاني ثقة فيا، عطاني ثقة في نفسي. يحب كي نطيب له حاجة يفرح بها ويقول لي ايه يا بنتي هكا، ايه يا بنتي هكا. وليت نطيب له، وليت كل اثنين وخميس ندير له حاجة. هذاك هو الوقت تاع عطله مدرسيه، العشية ما نقراوش، كل اثنين وخميس ندير له حاجة. وليت نحب نخدم الكاطو بشوية بشوية بشوية. من بعد زادها خويا ثاني يعاونني، وهكاك وهكاك عطاوني ثقة في نفسي ونحب نخدم الكاطو. وكل واحد نخدم قيسو. المراة نعاود نقول لكم باللي ماشي غير المرفه اللي يفرح، même القليل يفرح. باقي واحد ما عندوش يجي عندي يقول لي ما عنديش، ديري لي حاجة قيسي. وانا الحمد لله même بالجوز نعرف، même باللوز نعرف، même خدمت déjà باللوز خدمت. بصح la plupart الناس بزاف اللي يجوا عندي يجوا الكاطو اقتصادي، المهم بنين ونقي. هذا هو الفيديو ديالي وهذا الكاطو ديالي، شاركتكم كلش خياتي. وقفه والله ما راهي واعرة. وشحال سقام لي الكاطو هذاك؟ نقول لكم سقام لي، انا نقصت لها يعني سقام لي 600 600,000، خرج لي dépassé 10 كيلو ما شفيتش. وانا كي نروح la dernière دائما نقص، ما عندي حاجة، راه فيه الفايدة الله يبارك ما شاء الله. هذا هو ال gâteau au chocolat، شغل ساندو بنين، goût تاع café chocolat. البنات ان شاء الله ما ثقلتش عليكم، ما تنسونيش بالدعم والتعليق المشجع خياتي. j'aime للفيديو، j'aime هو اللي يطلع الفيديو، هو اللي ينجح القناة، والكلامكم هو يخليني نكمل معكم بخياتي. الى اللقاء مع.